انا نطالب الدولة هذه كدولة قانون، كمؤسسات، يجيبوا لي خويا. خويا ليزي يتحطم في عينيه ويتحطم في نفسيته، ما نعرفوا عليه حتى شيء. ونطلب منهم au moins كي تضروا ضريتوه، au moins صلحوا شوي، صلحوا شوي، خاطر عباد عطت عينيها. فما عباد راهي ما تخزرش، فما عباد راهي ما ترقدش. انت زعما يا مسؤول، يا رجال الدوله، زعما انت كي قاعد في الصاله تو تتفرج فينا وليداتك بحذاك، انت كي تشوف خوك ولا ولدك كيما هكا زعما يجيك النوم ترقد؟ زعما ضميرك يلي امرت بالضربان ولا ما ضربتش ولا كذا، ولا حتى انت مسؤول تنجم تعمل حاجة وتفيد ولاد سليانه وتفيد وليداتها اللي تعمت. عباد راهي سقطت، اعز حاجة عندها ما فهمش، ما ظهر كان فما حاجة اعز منظر. ناس راهي عينيها مشت. احنا رانا كدار عائلة منكوبه.